اكثر غلطه يوقعوا فيها ال beginners في المونتاج اللي هي انه ال music تكون اعلى من الصوت نتاعك، donc تكون ال music فوق الصوت نتاعك، هذه الاولى. والحاجة الثانية انه ال music تحسها ماش في ال background، تحسها مازال داخله مع الصوت نتاعك. تجي لل music اللي تحب تخدم عليها، ومن ال edit page تمشي لهنا. هنا باش تلقى ال music نتاعك كيما تشوفوا. clique على ال track، تهبط شوية اللوطه لين تلقى ال equalizer من هنا، تكليك عليه. وريت هذوما كل الاثنين والثلاث والخمسة تنحيهم، تجي للرابعة تهبطها شوية من هنا، وعندك منها تزيد فيها شوية حتى كشي الثلاثة، ثلاثة، ثلاثة وشوية، وتحط هذه لنا تلعب فيها شوية على حسب ال music. عبارة ال music ولات منعزلة على الكلام متاعك، معناتها ما عادش فوق الكلام متاعك، ما عادش ال music داخلة في الكلام تاعك، ولات منعزلة بعيدة عن الكلام اللي الإنسان فيه يحكي في interview.